حلق هنالك حيث تزهو الأنجم، يكفيك أنك مرشد ومعلم، يكفيك أنك حين تقرئ آية طفلاً يوفقك الإله ويكرم، يكفيك أنك في طريق شقه رسل كرام للعباد علموا، تبنى بك الأجيال وهي صغيرة وطريقها بك في المكارم يرسم. أمعلم الأجيال أنت إلى العلا تسمو وعقدك في الفضائل مبرم، اصعد فأنت مع الصعود وإنما يتساقط المتطاول المتهجم. في كل بيت منك علم نافع تجري روافده ورأي محكم، أهل الوظائف والمناصب كلهم مروا بدرسك قبل أن يتقدموا، علمتهم نطق الحروف ورسمها وتعبت في التعليم حتى يفهموا. في كل فجر منك وجه مقبل متوضئ متفائل متبسم، تستقبل الطلاب منك مودة وتلطف يمحو السآمة عنهم، تلقي دروسك والصباح مغرد والساهرون على هواهم نوم. يا من تلوكون الكلام كأنه سم به الفكر السليم يسمم، بين المعلم والمعلمة ارتقى أبناؤنا وبناتنا وتسنموا. إني أقول وفي خيال قصيدتي صور من الماضي تصان وتحشم، ترك الجهول يقول ما يحلو له خطر تهز به الحصون وتهدم. السلام عليكم. حلق هنالك حيث تزهو الأنجم، يكفيك أنك مرشد ومعلم، يكفيك أنك حين تقرئ آية طفلاً يوفقك الإله ويكرم، يكفيك أنك في طريق شقه رسل كرام للعباد علموا، تبنى بك الأجيال وهي صغيرة وطريقها بك في المكارم يرسم. أمعلم الأجيال أنت إلى العلا تسمو وعقدك في الفضائل مبرم، اصعد فأنت مع الصعود وإنما يتساقط المتطاول المتهجم. في كل بيت منك علم نافع تجري روافده ورأي محكم، أهل الوظائف والمناصب كلهم مروا بدرسك قبل أن يتقدموا، علمتهم نطق الحروف ورسمها وتعبت في التعليم حتى يفهموا. في كل فجر منك وجه مقبل متوضئ متفائل متبسم، حلق هنالك حيث تزهو الأنجم، يكفيك أنك مرشد ومعلم، يكفيك أنك حين تقرأ طفلاً يوفقك الإله ويكرم، يكفيك أنك في طريق شقه رسل كرام للعباد علموا، تبنى بك الأجيال وهي صغيرة وطريقها بك في المكارم يرسم. أمعلم الأجيال أنت إلى العلا تسمو وعقدك في الفضائل مبرم، اصعد فأنت مع الصعود وإنما يتساقط المتطاول المتهجم. في كل بيت منك علم نافع تجري روافده ورأي محكم، أهل الوظائف والمناصب كلهم مروا بدرسك قبل أن يتقدموا، علمتهم نطق الحروف ورسمها وتعبت في التعليم حتى يفهموا. في كل فجر منك وجه مقبل
متوضئ متفائل متبسم، تستقبل الطلاب منك مودة وتلطف يمحو السآمة عنهم، تلقي دروسك والصباح مغرد والساهرون على هواهم نوم. يا من تلوكون الكلام كأنه سم به الفكر السليم يسمم، بين المعلم والمعلمة ارتقى أبناؤنا وبناتنا وتسنموا. إني أقول وفي خيال قصيدتي صور من الماضي تصان وتحشم، ترك الجهول يقول ما يحلو له خطر تهز به الحصون وتهدم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.